يفوح منكم المجد يا خزام الوطن، يا سواعد تشد على الثغور إن اشتدت بلاويها، تفدون تراب الأردن بالعين والمهج، والسيجوم بالحب وطننا يسمو على كتاف ما وهنت عزايمها، ولا هانت جباهكم رغم الكد والتعب، أنتم أسود الفخر والعز، مغاوير تطرزت صدوركم بالنياشين والرتب، تزغرد لكم وتهاهي حناجر البواريد، خير أهل البسالة، خير أهل البسالة في الوغى كنتم ولازلتم، يا خير رجال الأرض خطوات أقدامكم هنشودة نصر في ساحات البطولة والمجد، تصدح بها حناجر بالأفراح، وجباهكم ضي الوطن لو اعتمت سماه، وسواعدكم اسياج يحمي حلمنا وعملنا وأملنا بأردن رافع الراس والهامة، وعيونكم حارسة درب المجد، وعيونكم حارسة درب المجد والعز، بردن ميلين يوم تلوح رياح المحن، يوم قلتوا وبعدكم تقولوا حنا لها، سيرة معارككم طرزت ملاحم تفخر بها جيال بعد جيال، وتشهد لها دم الشهداء على سوار القدس وجبال الخليل ونابلس، ويوم الكرامة تسطع مثل الشمس نور على غور البسالة وجبال البلقة الشامخة وسفوح مادبة والكرك، هم المتقاعدون العسكريون نشام الأردن، هم المحاربون القدامى الذين لم يتقاعسوا يوما عن الذود عن حمى الديرة الأردنية، وهم الذين سموا بسم الله وحب أردننا الغالي، هم الميامين خير جند العرب رافعي رايات المجد عاليا، متقاعدون عسكريون لم يتقاعدوا عن حب الوطن.